مسايا. رباه عفوك إني للنور مدت يدايا. نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا. به بدأت ولكن لم أدري ما منتهايا. لم أدري يأسي فيه ولا عرفت هدايا. ولا عرفت ظلامي ولا عرفت ضحايا. ولا لغيرك دوايا. رب يوم النداء أنت صباحي مصفد بمسايا. فاسكب ضياءك إني ظمآن